السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة ديالكم بخير. باش نقول لكم، انا يامنه يامنه ويامنه دازت، يامنه دازت عخله. باش نقول لكم، يامنه دازت عخله. اياه يا بني قلتي ما بقى معامن. مات لي الراجل في 43، لا، مات لي الراجل في 73، خلى لي جوج دراري، والدراري دوكا راه هربوا. واحد في ميريكان، قال لك العلم لله فاش خدام، شي يقول لك شفار، شي يقول لك راه عيدور تم، شي ما بقاش كاع سول فيا. الدري الاخر العلم لله فين مشى، قالوا لي راه كيدور، والله اعلم فين يدور، ما نعرف. مهم وبقيت وحدي، ربيت واحد المشة داروا ليها السم ماتت. شوفوا الجيران ديال العديان الكلاب، تم المشة قتلوها ليا وبقيت وحدي. المهم اش نقول لكم، ودرت دركا راني تسجلت في هذاك الشيء ديال الزواج، صيفط لهذيك مداوله، لا ماشي مداوله، مدواخه، لا انا صيفط لهذوك اللي كيديروا في ال journal هذيك الاحداث. ساعة ملي صيفط لهم تصويرتي قال لي انت خاصك تكوني في التصويره ديال الاجرام. صيفط لهم تصويره بحال هكا عورة، قلت لهم ربي هذا هو الزين اللي عطاني سيدي ربي. قلت لهم انا، قالوا لي شنو هي الامنية ديالك؟ قلت لهم انا مع حوله، قلت لهم الامنية ديالي نشوف وليدي راجل غادي بوحدو، ديما يبانوا لي جوج الرجالة، حيت انا مع حوله ملي يكون غادي يجي واحد جاي قصدي كنبقى حاضي يبان لي جوج، شوية ملي نخرج تنقرب ليه يبان لي كاع واحد. شحال من مرة تنقرب بوسو هرب، ما نشوفش انا مزيان، عندي النظر قليل. عاوتاني سجلت فيسبوك، درت بني قلت هذاك الفيسبوك ولا ما عرفت في الانترنت، لا ماشي هو في الانترنت، هو في ابو شعيب في يوتيوب هذاك. درت ثاني في الانترنت، واخا وليت نكذب على السن ديالي، على اخر يامي انا بالحقيقة تحققت عندي 61، ولكن انا دايرة 41 ناقصه 20، وهي هذيك 20 زايدة 20 ناقصه مالنا. الحمد لله باقا ال forme، والحمد لله باقا la taille، والحمد لله باقي نلبسو الكراسن ديال الشبكة، والحمد لله باقي نلبسو حنا الكراسن دوك اللي عندهم مع خط ومالنا. وربي راه كرمها على الجميع، ولا لا يسودها ولا يكحلها علينا. ومالها عطات على الدريات ديال 18 20، الدريات ديال 15 23 24 ولاو يطيروا. ايوا انا نطير معاهم. سجلت في الفيسبوك ودرت تصويره، بالحق درت انا تصويره ديال، انا درت تصويره ديال سميتها ديال هذيك كيم كارداشيان، وصورتها عام اللور، ما بغيتش تصور وجهها. شحال ديال les invitations صيفطوا لي، les indications، لا les interventions، ما عرفتش كيقول لهم هذوك، بغيت ندوي بالفرونسي زعما les interventions هذوك صيفطوا لي شحال ديال الرجالة. ها واحد يصيفط لي قلب، ها واحد يصيفط لي مشه، ها واحد يصيفط لي بوسه، واحد يصيفط لي الفلوس. في الاخر ملي شبعت صيفط قلت لهم شوفوا هاكو عسميتي، صيفطوا لي في وفا كاش، صيفطوا لي في وفا كاش ولا في كاش بليز، ما باقيش صيفطوا لي هنا، واللي بغيتو هذا عندي الواتساب. ودركا الحمد لله راني خدامه، ما بقى غادي ما ندير بالجوال. تزوجت بواحد الدري الساعة جاني صغير في عمره، نقول لك 13 نقول لك 35، هو شد بيت وانا شديت بيت. قلت له وليدي ما فيك جهد، سير عف حالاتك عند امك، امك جات تقلب عليك ذاك النهار، جات ام اختو قالوا لي طلقي الدري، طلقتو ليهم. دركا راني بخير بخير الحمد لله، والله الا بخير الحمد لله والشكر لله. مع هذا الفيسبوك اللي دار جديد، الرجالة ما كانوا ملوحين كالقديد. هذا اشهار ان شاء الله غيدوز في التلفازه قريب مع الفيسبوك اللي دار جديد، يا الرجالة منشورين كالقديد. هيا وشوفي مرة مرة بدلي لي، شوفي الا بغيتي تصيدي رجال مرة مرة بدلي لي profil، مرة ديري سميتو، مرة ديري ال façade، مرة ديري اللور، مرة ديري الجناب، مرة ديري رجلك، مرة ديري عينيك، مرة ديري بحال ورده. ما تبقايش بدلي شوية، ما تبقايش دايرة على صورتك ودايره ممنوع الخاص، بغيتك مصيبة ممنوع الخاص. في غتزوجي في الهند ما تبقايش ديري ممنوع الخاص، ديري مرحبا بكم كاملين، اللي جات خذيها يا مرا يا راجل يا كلشي، اللي يساعدك جي، اللي جا في ساعدك خذيه. راه 9 مليون ديال العوانيس حنا اللي ولينا في المغرب، واش باغا تزادي علينا انت تولي 9 مليون واحد؟ تزوجي بغيتك مصيبة، تزوجي. راه الجزائر فيها العانسات ومصر فيها العانسات، تونس ما بقى تزوجهم حتى واحد، حنا راه بايرات وصافي. المهم الحمد لله مدبياني مدبانيه دابا واحد شوية هو نص نص، ما عرفتو راجل ولا امراة. المهم كيمشط معايا، يلبس كراسني، يلبس سوتياماتي، قايد ندور معاه يكمي، يبان لي راجل بعض المرات، ولكن في الليل يخبر واقيلا جن، لان ما فيهاش مجوجه بجن. يا السلام عليكم ودوزو بخير وراه ربي كبير. وهذا الفيسبوك الحمد لله نفعني. انتوما ديروا فيسبوك، واللي بغات تزوج الرجالة موجودين على المسخوطه، ما عليك الا تعرى وتوري ال façade. السلام عليكم، وكي دايرين؟ ولاباس وبخير؟ شكرا انكم جبتوني هنايا لهذا البرنامج باش ندوي مع ندوي مع المتابعين ديالي. انا اش نقول لكم، انا ماشي غير وليد شيخه، انا راه وليد شيخه تتعذبت، راه ضربت ال ménage، ضربت الجفاف، ضربت بنادم، ضربت راجلي مع شي جوج مرات ولا ثلاثة. المهم انا حيت انا اش نقول لك، انا طلقت منه المرة الاولى، ماشي لقيته قلت لي راجلك خاني، ايه خاني، طلقت منه المرة الاولى ورجعت، والمرة الثانية ورجعت، والمرة الثالثة ورجعت، والمرة الرابعة قلت لي خاصني محلل، قال لي صافي نحلفك، انا اللي نحلك، حللني، رجعنا. راه ماشي اللي جات تهضر على الشيخه، انا واحد الشيخه كتعاير فيا، انا راه ضربت الجفاف وكنت كرشي، تخيلوا كنت حامله كرشي لفمي وكنضرب هكا، كنضرب الجفاف، كنضرب الجفاف. علاش؟ ماشي كندير العصا، كنت هكا ونضرب الجفاف هكا هكا، نضرب الجفاف هكا هكا. علاش؟ باش الناس يديروا فيا الثقة، الناس يديروا فيا الثقة والخد ليه يرجعوني نخدم في الجفاف، فهمتي؟ راه ماشي غير يجي اللي جا باغي يتدخل فيك يقول لك حكا انت شيخه ما ديريش. انا شيخه ماشي ما كنتش شيخه، تتعذبت، تضربت تماره، درت بزاف ديال الحوايج، يعني قصرت شحال مع واحد، قصرت مع القياد، قصرت مع المحامين، قصرت مع اللي ما عندهمش، قصرت مع دوك اللي كيديك القرعة ويجبد عليك ديري معاه 1000 ريال ويجبد عليك القرعة في الاخر. يعني راه جينا راه تعذبنا. راه انا في الاول صراحة، انا في الاول ما كان باغيني حتى واحد. في الاول كنت كنخدم، ماشي كنغني، كنغني غير في دارنا، كنغني غير في دارنا. انا ما تعلمت نغني في الكباريات تا اسمح مني تا واحد شي تغني في الكباريات ما قبلونيش. ومع الوقت de temps en temps اش كيقولوا، بقيت كنربي ربي ربي تا ربيت هادي. نهار اللي ربيت هادي كلشي قال لي جي تخدمي، نهار اللي كبرت كلشي دابا راه كنمشي نخدم مع بها حاضرني. نهار اللي ربيت هادي تبارك الله وكبرت، حيت انا اصلا كنت كناكل الخميره، كنت كناكل الخميره وخمرت ليا كنت كناكل الخميره، وديك الخميره عرفتي اللي كنا نديرو في العجينة بكري، ومن بعد انا نخمر. ها انتم خمرت عاد باش وليت خدامه مزيان. شيكو ما كبرش هادي حق مولانا ما نخدم والله. في مراكش ما كان اصلا في مراكش ما كان كيحبني حتى واحد، حتى واحد اللي مشيت عنده لشي كباري يقول لي لا ما خداماش. نهار اللي ربيت هادي وكبرت ليا عاد ولاو باغيين الكباريات، وليت نجيب الفلوس، وليت ندخل الفلوس، وليت وقريت بنتي في احسن مدارس، قريتهم في احسن مدارس ديال الفرنسي ديال العربية. صراحة الله يخلف على هادي. راه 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 المقدمة ما بقاتش خدامه، ما بقاتش خدامه المقدمة. البنات زعما اللي بغات تكون شيخه تكون عندها المؤخرة. فانا يعني ملي ربيت هادي ولا كلشي حاسدني، كلشي. ديك النهار تبارك الله الجمهور في قنيطره وسيدي حجاج وسيدي علال البحراوي وهذا، عرفتي راه كيتسناو كيقول لك والله ما جات الشيخه، جات الشيخه الطرامس يلا تفرجنا. وتا جيت عرفتي كان قبل مني، عرفت شحال من فنان كان قبل مني، وكان شحال من فنان داز قبل مني. غير طلعت انا تبارك الله درت لهم، درت الجمهور هكا كنسمع واك كلشي طاح، كلشي طاح اكثر من تبارك الله. باش تعرفي ان الجمهور عزيز عليه الطراف. ها انتم البنات راه انا نهار اللي ربيت هذه عاد عذبتني، ولات كلشي اي شيخه تنوض. اذا كانت شي شيخه ضعيفة تقول لك ايوا هذيك خدامه غير بديالها، وخدامه غير بديالها، وخدامه غير بكذا. لا بالعكس، انا نهار الاول ما بغاني حتى واحد. نهار اللي كنت كنضرب في الجفاف وخدامه وضاربه تماره ودارنا ما عقلوش عليا، وجيت مراكش كاريه بيت، كاريه بيت مع الجيران، وكندخل فيه الرجالة. هذيك الساعة ما كان عاقل عليا حتى واحد. تا درت تبارك الله، درت علاش نجلس. عاد باش ملي درت انا على الجلس عاد بداو يعيطوا لي العائلة وعيطوا لي الشيخات واجي تخدمي معانا، وعيط لي شحال واحد ندير معاه vidéo clip. هذوك اللي درت معاهم vidéo clip مالهم هما مزعوطين فيا، راه غير تبارك الله هذه هي اللي خدمت في vidéo clip، غير كندورها بحال هكا تخدم. والله زعما حنا ما عتمنا عقولنا غير هنا، عقولنا في سميتو. صراحة خلوني نخدم، خلوني ندبر على راسي. راه شي نهار لا تفشت هادي، شي نهار تفش هادي ما تبقى لا خدمة لا والو. راه يولي عاد تفليه. نقول لكم من هنا، نهار اللي تفش ليا هذه والله نلقى عقل عليا شي واحد، خليني ندير بها الديور وندير بها الفلوس وندير بها الطوموبيلات ونشري واحد الارض، واخا هنا النواحي ديال مراكش، على الاقل ديك الساعة بغات تفش عاد تفش، ما عندي ما ندير بها. شكرا لكم البنات، راه انا عارف شحال من وحده كتبغيني ومتبعاني، وياكم تيقوا في الرجال اللي يعودوا يخونوكم، اللي خانك صيفطيه وجيب واحد جديد، الرجال راه عطا الله هاد الايامات. شكرا لكم على التتبع ديالكم، وشكرا لكم، وشكرا هذيك القنوات، هاد القنوات اللي ولاو دابا هاد السيتات اللي ولاو كثار كيديروا لنا الاشهار. شكرا على الاشهار، شكرا الدنيا كاملة، شكرا لكم والسلام عليكم، بسلامه. عندك قناة في اليوتيوب وعندك فيها 1000 مشترك ولكن واحل في ساعات المشاهدة؟ عندنا لك الحل. حنا فريق الخدمة ديالنا هي نكملو ليك 4000 ساعة في ظرف 7 أيام مع نسبة القبول 100%، حيت كنخدمو بطريقة قانونية ما عمرها ترفض ليك. ما عليك غير تواصل معنا، وفي ظرف أقل من أسبوع غتفعل القناة ديالك إن شاء الله.